السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. J'espère que vous allez bien. ان شاء الله نلقاكم كامل بخير والفيديو تاعي نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم كما العادة جيتكم بوصفة جديدة، درت معكم متوم بمرقة بيضاء، جا بزاف بنين و voilà جا بزاف خفيف. نبداو المقادير على بركة الله. Voilà، شوفوا كيفاش طاب bien. نبداو على بركة الله. هنا درت شوية زيت، درت شوية سمن ولا زبدة، درت اللحم هذاك يتقلى، ما بيت درتو يتقلى انا رحت نوجد في la viande hachée تاعي. و voilà هنا عندي حبه بيض، عندي فلفل الكحل، عندي شوية كمون، عندي ملح، عندي الثوم وعندي الماء باش هنا ندير الدرسه وندير la viande hachée. La viande hachée تاعي درت لها مغرفه كبيرة تاع المارغرين وزدت لها 3 سنينات تاع الثوم. ما نكثروش بزاف الثوم parce que في متوم ياخي la sauce تاعو غير الثوم، donc زدت له زوج مغارف صغار تاع la chapelure باش ما يجيناش يابس. درت له شوية فلفل الكحل، شوية كمون والملح، voilà، والحبه حبه بيض كما راكم تشوفوا. زدت له الحبة هذيك تاع البيض وعجنتو كامل، دخلتو كامل هذوك les épices وهذاك البيض هذيك المارغرين حتى دابت وتجانست كامل مع la viande hachée تاعي. Voilà هذه هي بعد ما تجانست لي كامل. دوكا نخليها de côté ونروح نوجد في الدرسه تاعي. اللي عندها المهرز دير في المهرز، واللي ما عندهاش كيما انا درت في ال hachoir. حطيت راس تاع الثوم، زدت له شوية فلفل الكحل، شوية كمون، الملح، واللي عندها مهرز دير في المهرز. Voilà، وزدت لها الماء باش هاد الماء يعاوننا باش يترحى هذاك الثوم مليح كما راكم تشوفوا. وهنا بعد ما ترحات لي كامل هذيك الثوم، شوفوا الدرسه تاعي كيفاش خرجت. دوكا هنا بعد ما تقلى لي هذاك اللحم زدت عليه هذيك الدرسه ونخليها تاني تزيد تتقلى معاه، نخليها تزيد تتقلى تاني كيف كيف، نقلوها مليح. وهنا بعد ما تقلت لي جبت ماء سخون راني نمرق، ما نمرقوش بزاف، نمرقو غير شوية قسم يتغطى هذاك اللحم، هذا ما كان. Voilà هنا بعد ما طاب لي قريب يطيب لي هذاك اللحم، جبت هذوك les boulettes تاع la viande hachée اللي كنت درتهم وجدتهم رميتهم لداخل. دوكا هنا كي نرمو هذيك la viande hachée واحد 10 minutes خلاص يا اخي، la viande hachée ما تطولش في الطياب، تمتم طيب واحد 10 minutes، un quart d'heure خلاص نطفو لها. هنا درت هادوك كامل les boules، شوفوا كما راكم تشوفوا هنا راني نسي ندخلهم كامل باش يطيبوا لي تمتم. هنا درت شوية حميصه، انا الحميصه تاعي طيبة، اللي عندها حميصه ماشي طيبة ديرها في الاول. Voilà وهنا دوكا نتلاقاو في طبق التقديم. هذا هو كان المتوم تاعنا، جا بزاف بنين، جا عراسي، ان شاء الله كامل تسيوه وكامل ينال اعجابكم. و voilà ودوك نقول لكم الى عجبكم واش راني نقدم وعجبكم الوصفات تاعي، عاونوني ب les partages، عاونوني ب les j'aime باش تكبر ان شاء الله عائلتنا ونزيد نقدم لكم ما اكثر. شوفوا هذيك la viande hachée طابت مليح كيف كيف هذاك اللحم. وهنا نخليكم نتلاقاو في فيديو جديدة. صحة فطوركم، مع السلامة.